في 2018 جوان شاتويل رئيسة شركة سبيس إكس اتسألت في لقاء عن تجربة السفر بالصواريخ اللي بتنتجها الشركة. ردت وقالت: أنت ممكن تسافر من أمريكا للصين في 30 أو 40 دقيقة بس عن طريق صاروخ الBFR اللي بتطوره الشركة حالياً. الرحلة دي بتاخد حوالي 15 ساعة بالطيارة، وده طبعاً غير وقت الترانزيت، لكن سبيس إكس هتقدر تنفذها في أقل من ساعة. سبيس إكس هي واحدة من أهم شركات الملياردير المشهور إيلون ماسك. ماسك تاني أغنى رجل في العالم بعد جيف بيزوس، بيصنع صواريخ تنقل البشر عبر الفضاء وبأسعار تناسب الجميع. أيوة، زي ما سمعتني كده، بأسعار تناسب الجميع. والسؤال هنا هو إزاي ممكن ده يحصل على أرض الواقع، وإزاي سياحة الفضاء اللي تكلفتها غالية جداً ممكن تبقى في متناول إيد الناس اللي زيك واللي زيي. سياحة الفضاء هي صناعة بتتطور بشكل مذهل سنة ورا سنة، ومعناها ببساطة إن الناس العادية مش رواد الفضاء بس هيقدروا يسافروا في صواريخ عبر الفضاء. يعني ممكن نسافر برا كوكب الأرض، نروح القمر مثلاً أو حتى المريخ، أو نسافر من بلد لبلد ولكن بسرعة الصاروخ. وده هيقلل جداً من وقت السفر، وهيقلل كمان من انبعاثات الطيارات من ثاني أكسيد الكربون، وبالتالي هيحافظ على البيئة. لكن في هنا مشكلة بسيطة، هي إن صناعة الصواريخ وتكلفة إطلاقها غالية جداً، بشكل ما يقدرش على تمنها إلا أغنى أغنياء الكوكب. يعني مثلاً في 2001 المليونير الأمريكي دينيس تيتو قرر يقضي 8 أيام في المحطة الفضائية الدولية علشان يتفسح. I love space. لكن الفسحة دي كلفته 20 مليون دولار، يعني حوالي 320 مليون جنيه مصري. التكلفة دي قلت جداً دلوقتي، فمثلاً أنت ممكن تحجز تذكرة مع شركة فيرجن جالاكتيك اللي بيملكها الملياردير الإنجليزي السير ريتشارد برانسون، واللي بتنافس سبيس إكس، وتسافر تاخد لفة في الفضاء بسعر هايل 4 مليون دولار بس. مش بس كده، ده أنت ممكن تحجز مكانك بمقدم 1000 دولار فقط، يعني يا بلاش. المفاجأة إنه بالفعل في أكتر من 600 شخص حجزوا تذاكر علشان يسافروا يستمتعوا بتجربة انعدام الجاذبية ويتفرجوا على كوكب الأرض من الفضاء. والخطة إن أول رحلة تنطلق السنة الجاية في 2022. طبعاً هتقولي وإحنا مالنا بالكلام ده، دي ناس مش عارفة تودي فلوسها فين. هقولك استنى، لأن هنا يجي دور وأهمية اللي بيعمله إيلون ماسك الملياردير المجنون زي ما بيوصفه بعض الناس. مش بس بيبني صواريخ، ده كمان عايز يخلي السفر بيها من بلد لبلد تقريباً بنفس أسعار تذاكر الطيران، علشان ناس أكتر تستمتع بالتجربة دي. وده بيخليه يحاول يلاقي طرق مبتكرة علشان يخفض تكلفة صناعة وإطلاق الصواريخ. مثلاً لما ماسك سافر روسيا سنة 2002 علشان يشتري من هناك صواريخ قديمة يبدأ بيها شركته، لقى الصاروخ هيكلفه 8 مليون دولار. ساعتها حس بالإحباط، لكن وهو راجع قعد حسب تكلفة المواد اللي ممكن يصنع بيها الصاروخ، ولقى إن الخامات هتكلفه 3% بس من المبلغ ده، فقرر يصنعه بنفسه علشان يخفض التكلفة. القرار ده كان يبدو مجنون، لأن الصناعة دي وقتها كانت حكر على الحكومات فقط، لكن هو أصر يكمل. الفكرة التانية اللي نجح إنه يحققها وتسببت في تغيير جذري هي إنه قال إننا لازم نعتمد على صواريخ يمكن إعادة استخدامها. المنطق بتاعها كان بسيط، قال أنت لو كل مرة هتروح مشوار هتشتري عربية جديدة هتبقى تكلفة النقل غالية جداً، لكن لو بتستخدم نفس العربية في مشاويرك التكلفة هتبقى هنا معقولة. وهنا بدأ يشتغل على فكرة إن الصاروخ يرجع علشان يعاد استخدامه بدل ما كان بيتم استخدامه مرة واحدة بس. وبالفعل بعد محاولات كتير فاشلة نجح الصاروخ فالكون 9 إنه يعمل هبوط ويرجع لقواعده سليم في 2015، ومن بعده الصاروخ فالكون هيفي في فبراير 2018 في لحظة أبهرت العالم كله.
يمكن فكرة إننا نقدر نسافر عبر الفضاء وإن الإمكانية دي تكون في متناول إيد الشخص العادي تبدو مجنونة وخيالية بالنسبة لكتير مننا. لكن الحقيقة إنك لو بصيت على التطور اللي حصل في حياتنا في العقود القليلة اللي فاتت هتكتشف إنها ممكنة. اللي بيعمله ماسك بيوضح ببساطة إزاي السوق الحر بيخلق الوفرة، أو إزاي بيخلي السلع أو الخدمات اللي تكلفتها عالية جداً سعرها بيقل مع الوقت. مثلاً من 50 أو 60 سنة كانت الكمبيوترات غالية وما يقدرش على تكلفتها غير المؤسسات أو الشركات الكبيرة، وطبعاً بإمكانيات ضعيفة جداً لو قارنا بينها وبين أجهزة اليوم. لكن دلوقتي الكمبيوترات موجودة في كل مكان، وده بسبب التنافس بين شركات زي أبل ومايكروسوفت اللي على مر السنين خلى كل واحدة منهم تفكر إزاي تلاقي حلول مبتكرة علشان تصنع أجهزة أفضل بأسعار أقل. نفس الشيء حصل مثلاً مع التليفون المحمول اللي من حوالي 30 سنة كان سلعة ما يقدرش على ثمنها غير الأغنياء. الفكرة ببساطة هي إن صاحب البيزنس من مصلحته إنه يوسع من قاعدة المستهلكين علشان يقدر يبيع أكتر وبالتالي يكسب أكتر، وعلشان يقدر يعمل كده لازم يخلي السلعة اللي بيبيعها في حدود مقدرة عدد أكبر من الناس، لأنه لو ما عملش كده في منافس ليها يعمل ده ويكسب منه السوق ويخرجه بره المنافسة. المنافسة وابتكار طرق فعالة وأقل في التكلفة بجانب الحلول غير التقليدية للمشاكل واللي في أوقات كتير بتتطلب المخاطرة هي المبادئ اللي بتختصر أفكار السوق الحر والرأسمالية اللي إيلون ماسك وشركته بيجسدوها. وبسبب ماسك واللي زيه كل يوم بيبقى عندنا كبشر إمكانيات اللي قبلنا ما كانوش حتى يحلموا بيها. فبحسب تصريحات الشركة خلال السنوات القليلة القادمة هنقدر بالفعل نسافر بسرعة الصاروخ. وإنت لو جاتلك الفرصة دي تحب تسافر فين ومع مين؟